عليكم، شلونكم شباب؟ ان شاء الله زين، ان شاء الله بافضل حال. واليوم ويانا حلقة جديدة، واليوم حلقتنا تختلف غير، يعني لا عوالم لا سيرفرات لا اونلاين. اليوم راح نتحدث عن التحديث الجديد 1.2، التحديث الجبار، التحديث اللي راح يحرق الدنيا حرق. ما شوفوا هاي، شوفوا هاي ال king واسمي، واول ما تدخل اللعبة ما تقدر تدخل سيرفرات. هاي نصيحة من عندي لك، الا ما تسوي حساب Xbox. هو شوفوا هاي احدى المواصفات ان تطلع شخصيتك هنا. اول اضافة كنا نحلم بيها كلنا، وخاف كذي جيبها. What؟ ها هي بس هي بيضة يعني نفسها. خلنا نراويكم كيف بالدور شلون صار. 1 2 3. طبعا الاضافات ذني كلنا راح نحكي عليهن هسه، بس خلنا اجيب لكم يعني هاي. Okay، شو اجيب لكم؟ اجيب لكم هذا اللون. حلو والله. ناخذ الصندوق نجي ضافوا هذا الشيء. هذا الشيء هو اللي راح تقدر، اسف شباب، هذا الشيء اللي راح تقدر تصنع من عنده الالعاب النارية. ضافوا ال book and art. هذا ال book تضغطون هيجي تقدرون تكتبون على الصفحات، يعني يومياتكم. هنا تكتب، هنا نكتب لو تمسحها لو هيجي لو هيجي. هاي اول معلومة. المعلومة الثانية اللي هي ال banner. شوفوا البانرات، هاي ال banner. طبعا ال banner كل واحد له شكل ولون و يعني كل شيء، كل واحد له شكل ولون وتصميم. هسه خلينا نشوف خلينا نشوف الاحمر. شوفوا، وتقدر تحطها من جوا. شوفوا، وتقدر تجيب هذا ال banner تحطه هنا. شوفوا شوفوا تخبط. وانتم سوونا يعني انتم سوونا اشكال، وهنا نفس الاشكال البقية. خوش انتم تذكرون انا ما راح يعني احطهن كلهن الاشكال، لان اريدكم انتم تستعملوها وتحملوها. طبعا تحملوها من قناة صديقي، راح احط لكم اياها بالوصف، كتبوا اسمها. وال armor stand، هلا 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 بوي، هلا بوي. خافون كذب. شوفوا شنو لكم ال armor stand. خلنا اجيب لكم درع امثل لكم، يعني اراويكم. مثلا نجيب هاي واجيب سيف. هاي يلا بسرعة بسرعة. تعال يا ال armor. ها صدق شباب، اذا تاخذ شيء من ال inventory، شوفوا شنو هي، هاي راح تطلع لك للنوبية يعني. بس هوبا هوبا هلا. صح، حاطين في الصندوق. هذا مو صندوق، هذا صندوق ال armor stand. والمعلومة اللي بعد هي ماينكرافت صار بيها وجه لا كنت. هاي شوفوها، والزجاج الملون. واخيرا بعد عناء طويل ضافوا الزجاج الملون. Wow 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 wow. هذا شنو القصة؟ كافي. رجعهم بالصندوق. ننتقل الى الاضافة الثانية. بعد عناء طويل ضافوا الحبيب الجديد الببغاء. ولما شنو اكو اقراص، هاي الاقراص تجيبين كلهن وبيضته وهو تحط لك وحده. هلا نروح القى هلي ادقي نروح. ها هن الببغاءات يقلدن اصوات. هلا ابدا كان سيدي هو حطيت انا. هلا نروح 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 نروح. لا لا، كان جربه اول. شباب، خلنا نراويكم شيء. وينه؟ يمكن هذا. لا، مو هذا ال seed، هذا ال seed. نجيب ال seed والكاكاو، كينكاو. هنا القاه، يمكن هنا هنا هنا. هذا لكم شيء. اسف، اذا تجيب seed يتروى، بس اذا توكله كاكاو وكل. يلا امشي، يلا لا تاكلون كاكاو، اصلا يسمم ويموت. شوفوا هنا عندنا الاقراص، هاي تشوفوها، هذا ما يهز. هسه نروح للهاي، اذا بتكمل زي وقت هذا. وضافوا شباب ال start هاي، يعني ضافوا اشياء هنا. ليش تسوي هاي ال time؟ خلينا نسوي لكم اياها نهار. ولع. ها انا سويت شيء. وين النهار؟ النهار النهار، هذا day. نروح ولع. تقدر تسوي شيء. وصدق ضافوا بيضة ال villager. يلا انزل انزل. نسيتها، وين راح البيضان؟ نسيتها. طبعا اكو اشكال من هاي، شوفوها، واشكال من ال banner. شوف ال banner، هذا ال banner. شنو هذا الصوت؟ هي البيضة، بيضة. اها، zombie villager قبل كانت ما موجودة، تضافوها. شوف حتى عدلوا، سمع سمع سمع، عدلوا الاحتراق. وهاي طبعا ضافوا هاي، شوف هاي بالزاوية الفوق على اليسار، ضافوا skin مالتك، يعني اذا تطير وهاي يضيفون skin ك. hello hello hello، انت hello hello. هاي وعلي يعني اضافات خنفشارية، خنفشارية بمعنى الكلمة. الروح ف okay شباب، لهنا وصلنا لنهاية الحلقة. تنسوا تحطون like، تشتركون بالقناة، ونشوفكم بأقرب وقت إن شاء الله. السلام عليكم. welcome. طيروا طيروا طيروا، لا تسمعوا بعد. إي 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 إي. bye bye. حطونا like، اشتركوا بالقناة، واشتركوا بقناة راح احطها بالوصف، هو اللي حملتها من عندي، وخوش ولد ودعمني، وهم راح ارجع له الدعم واقوى ان شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. bye.